السلام عليكم خوتي خواتاتي المغاربه، رمضان مبارك سعيد بالصحة والسلامة وباش ما كتمناو في حياتكم ان شاء الله. انا حطيت كيف ما وعدتكم هذا الفيديو هذا على واحد الموضوع اللي طار الجدل ديال المغرب، ديال هاد الشخصية ديال ناصر الزفزافي. بغيت نقول له سواء انا وصلت ولا ما وصلت هاد الهضرة ولا ما وصلاتوش، باللي ما غاديش تجي انت من الاخر ديال ال train وغادي تشعل النيران في المغرب، حيت الشعب المغربي ماشي شعب مكلخ، شعب ذكي كيعرف يفكر، ماشي سهل انك تنوض الفتنة في هاد البلاد. شي اخوتي هاد البلاد هادي لو كنتو تعرفوا شحال واحد حاسده على السلام اللي عايشين فيه، كنتو تقولوا الحمد لله وتبوسوا يدكم بحال هكا وتقولوا اللهم لك الحمد وتركنوا كيف ما كنقولوا حنايا. ما تخليوش واحد الشخصية تنوض الفتن في البلاد ديالنا وتحيد لينا السلام، حيت حنا محسودين عليه. شوفوا خوتنا اللي في سوريا، شوفوا خوتنا اللي في ليبيا، شوفوا تونس، شوفوا مصر، يبغاو يديروا الفتنة وشو حالتهم كيفاش رجعت 100 عام و120 عام من اللور. انا راه ضد، انا مع الريف، ماشي ضده، بالعكس طلبوا بالحقوق ديالكم، حنا معاكم ماشي ضدكم، ولكن بواحد الطريقة سلمية. علاش غنوضوا الفتنة ونديروا الفتن في الدنيا ونلعبوا بالاعصاب ديال الشباب المغاربة؟ حشومه حشومه ابو عار، حشومه. هذا راه المغرب ديالنا، وما كاينه شي حاجة سميتها الله الوطن الشعب، كاين الله الوطن الملك، وحنا كاملين بينا مغاربة من الشمال حتى الجنوب، وروافه مغاربة، والجنوب مغاربة، والشمال مغاربة، وكاملين بينا مغاربة، والصحراء مغربية. وغادي نقول لكم هضره وحده الشباب ديالنا، حيت البارح بقى فيا الحال، كنت في كنجول هكا انا وشي بنات، لقيت طبقه، يعني طبقه ديال 18 19 20 عام خارجين وكيهتفوا بشي حاجة اللي هما ما عارفين شنو المعنى ديالها. الحمد لله على هذا الامل اللي عايشين فيه، الحمد لله والحمد لله والحمد لله. شوفوا البلدان اللي فرنسا، مانشستر، شنو وقع فيها، ما عايشينش في السلام اللي عايشين فيه، ما عايشينش في هذا الامان اللي عايشين فيه. الحمد لله. وما تنوضوش الفتنة وما تخربوش هذه البلاد هذه بيديكم، بالعكس خصنا نزيدوا بها القدام، ما نرجعوش بها اللور. بغيت هاد الصراحة بقوة تعصبت على هاد الفتنة اللي بغى ينوض هاد الشخصية هذا، لا راه لا حول ولا قوة الا بالله. غنقولوا غنعاودوا راه والله ما غتكون ليك، والله ما غتكون ليك، وعاش الملك والله الوطن الملك. وانتم مغاربة عارفاكم باللي راه ماشي اي واحد يقدر يديرها بكم، وعارفاكم تبارك الله عليكم ذكيين، خموا بعقلكم ولو دقيقة دقيقة، العقل يعني كيف ما كنقولوا الف تخميمه وتخميمه ولا ضربه بالمقص. خليونا هاد البلاد هادي في السلام، خلينا عايشين في السلام، خليونا مغاربة، حنا مغاربة ونبقاو ديما مغاربة. السلام عليكم.